عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه انه قال: والذي نفسي بيده ليوشكن ان ينزل فيكم فليمحك منكم فيكسر الصليب ويقتل الخنزير ويطعم الجزيه ويقتل المال حتى لا يقبله احد. حكم في الدجال وفيه قال: حدثنا عبد الله بن معاويه قال: حدثنا حماد بن سلمه عن خالد الحذاء عن عبد الله بن شقيق عن عبد الله بن سراقه عن ابي عبيده بن الجراح رضي الله تعالى عنه انه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم إنه لم يكن نبي بعد نوح إلا قد انترقه الدجال وإني منذركم. فوصف لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: لعله سيدركه بعض من رآني أو من سمع كلامي. قالوا: يا رسول الله فكيف تكوننا يومئذ؟ فقال: مثلها يعني اليوم أو خير. وفي الباب عن عبد الله بن مسلم وعبد الله بن محمد وابي هريره رضي الله تعالى عنهما. هذا حديث حسن غريب من حديث ابي عبيده بن الجراح لا نعرفه الا من حديث خالد الحذاء. وابو عبيده بن الجراح اسمه عامر بن عبد الله بن